شنو جايب بنت اخوك؟ بنت اخوي يعطيها الواحد بنت اخوي. يبيع؟ يبيع كريستال. بنت اخوه؟ يبيع بنت اخوه على مود الكريستال. الله اكبر. والله. ايش قد عمرها؟ 9 سنوات. 9 سنوات؟ نعم. زين، باعها على شنو؟ على كيلو ولا على شنو؟ لا، 10 غرامات. الله اكبر. والله العظيم. 10 غرامات. 10 غرامات بس. زين، اذا هنا نرجع نقول بانه هو يعني حتى عرضه ما حافظ عليه. نعم. حتى شرفه. بنت اخوه الوحيدة هي هاي عندهم. الله اكبر عليهم. والله. والله اكبر. الولد يقول على صور. كل شخص يتعاون. صورها لي اياها ودز لي اياها، قال لها تفيدك، يقول لك هو قنفه وراها، قلت له على القنفه، قال لا، على البنية هاي طفله. شنو؟ صورها له. شنو الصور؟ صور للبنيه، قال لها هاي تفيدك ممكن. هذا اللي يريد ياخذ المخدرات. نعم، قال له عليه من على التخوم، قال الازرق هذا، قال له لا، مو عليها، على البنية اللي قاعدة عليها، بنت اخوي ردتك اياها وطينا 10 غرامات. وباعها. ورجعها هذا، رجع 10 ايام ورجعها. شنو؟ 10 ايام ورجعها له. شلون رجعها؟ انجلط ابوه، انجلط خطيه.